ما شاء الله. هاك شوف حبه croquée، الله الله عليها. ها شوف، اكدوا لي على la couleur هذيك شحال شابه. السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ الشيف رفيق. ان شاء الله اليوم عندنا recette جديدة اذا كتب ربي. عندنا croquis. كنت سبق déjà هذه الوصفه، وين حطيتها؟ يعني حطيتها déjà comme story، عجبتكم بزاف، يعني demandيتوني فيها اللي فيها les amandes effilées من الفوق. نحن نخدموه اليوم bien sûr بالزبده، ندوبوها. كاين اللي راهم حين يسقسوني يقولوا لي علاش دوب بالزبده؟ الزبدة لازم ندوبوها، sinon اذا ما دوبتوهاش واش راح يصرا؟ راح تضربوا بزاف بال batteur. حنا واش راح نديروا؟ راح نقصوا التعب، نحن نقصوا التعب، نقصوا la méthode تاع الخدمه. au lieu هاد la recette تشد لك 20 دقيقة في la préparation تاعك، تولي تشد لنا 10 دقائق برك. هذا ما كان، puisque علاش؟ عندنا الزبدة دايبه. comme على بالكم السوائل مع السكر يقيسوا السكر، السكر ثاني مادة سائله. بسم الله على بركة الله. واش عندي؟ عندي 250 غرام تاع زبده، هاي لك. انا خدمت بهذه، ننصحكم بهذه الزبدة وانتم لكم الاختيار. سمحوا لي دقيقة نجبدها. انا نخدم بهذه الزبده، هاي لك. اخدموا بهذه، حاجة مليحه. يعني les gâteaux تاعكم اللي ما يقدرش يشري الزبده، يعني زبدة تاع مصدر حيواني، راح نديروا croquis ان شاء الله. اذا اللي ما يقدرش يدير مصدر حيواني يستعمل هذيك العلامة اللي وريتها لكم. يعني هذه انا pour moi ليا حتى في الحانوت نخدم بهذه. على كل حال هاي لك، علامة جيدة ومليحه ما شاء الله. يعني ماشي publicité ولا، mais بصح انا نخدم بها. bon، قلنا عندنا 250 غرام زبده، عندنا ثلاث حبات بيض، عندي 200 غرام تاع السكر، عندي الجوز. شوفوا كيفاش راني مكسرو، هاوليك شوفوا كيفاش راه مكسر، يعني مكسرو هكذايا. درتو في sachet وخبطتو بالحلال، هاوليك. عندي 100 غرام بودره تاع اللوز، عندي les pépites en chocolat هادوما هامليك، وعندي كمبدئيا 530 غرام تاع la farine، عندي 20 غرام تاع la levure، وعندي 20 غرام سكر الفانيليا، وعندي ثاني تاع 20 غرام تاع la levure، قرصة ملح، وعندي عطر الزبده. اذا استعملتوا زبدة مصدر حيواني ماذا بكم ما تستعملوش عطر الزبدة parce que تريح مليح الزبدة هكذا. ندوزو لطريقه التحضير باذن الله. ال four تاعكم تشعلوه على 170 درجه، تحطوه في ال deuxième étage مع ال ventilateur، يطيب. مده الطياب تاعو اذا حبيتوه يعني يكون طري شوية ما يجيكمش مقرمش بزاف طيبوه 35 دقيقه، اذا حبيتوه يجيكم مقرمش زيدوا له 7 دقائق حتى ل5 دقائق. هذا ما كان. تسمى هو la température تاعو اللي يطيب فيها c'est 40 minutes، 40 دقيقه. انا دائما puisque حنا ما نحبوش بزاف مقرمش، راكو تعرفوا، تسمى كل واحد الڨوسطو تاعو، كل واحد واش كيفاش يحب ياكل. هذه هي. ندوزو لطريقه التحضير ان شاء الله على ربي. دوكا هنايا فنجيب الاناء تاع النواشف ديالي. كيما راكو تشوفوا درت معاهم خميره الحلويات وزدت درت معاهم هذيك la vanille. دوكا هنا في اناء واحد اخر كسرت هذوك ثلاث حبات بيض وزدت رميت معاهم هذاك السكر والسكر vanillé، وهنا نزيد معاهم ملعقة صغيرة ولا زوج ملاعق صغار تاع قهوة عطر الزبده. وشنو هنا؟ نخلط مليح، لازم نخلط مليح مليح، لازم يعني السكر يذوب لي. نجيب الزبدة ديالي هذيك نبدا نرمي فيها على شكل خط، يعني ولا نرميها على دفعات، شغل راح نطلعو مايونيز. هذه هي. انا برك هنا الفيديو راهو مزرب، بان لكم شغل رميتها على خطره. تخلطوا مليح. هنا دوكا نحن نمس، راكو تشوفوا كيش راني نمس بلي السكر داب. زدت ضربت هذيك ال période اللي تكونوا تضربوا لازم ما تحبسوش. دوك لهنا نجيب هذيك 100 غرام تاع اللوز en poudre ونرميها ونخلط مليح مليح حتى يتجانسوا كامل المكونات. دوك نزيد نجيب كمية نصف، نجيب نصف كمية الفرينة لهنايا نرميها، ونزيد نرمي les pépites chocolat هذوك ونرمي الجوز. الجوز يكون concassé، سيو كسروه، يعني ماشي تكسروه رقيق باش تستبنوه، ونخلط ونزيد نرمي الفرينة. الفرينة كيما قلت لكم 750 غرام. انا هنايا على بالكم tellement نسيت، درت في بالي راني نخدم بمكونات تاع زوج حبات بيض، من بعد قعدت نزيد. المرة الاولى درت 530، من بعد قعدت نزيد حتى في المقادير كي كنت نقدم فيهم كنتو تشوفوا باللي يعني درت حساب 530. هنا نجي نحسب الكمية تاعي، عطاتني كيلو 700، نقسمها على زوج كيما راكو تشوفوا، درت 850 850، طيح لنا يعني هذاك هو الحساب، طيحنا هذاك هو الحساب. دوك هنايا déjà خدمت ال boudin الاولاني، نخدمو شغل راح نخدمو حربوش تاع مقروط المقله عادي. راكو تشوفوا نشكل الحربوش ديالي هكذايا، ندير الكيل تاعي هو سنيوه، كيما راكو تشوفوا راني نحسب على حساب سنيوه انايا. من بعد نرفد le boudin تاعي عادي، ما تخافوه ما والو، ما يتحللكمش هكذايا. من بعد نعطيلو شكل هكذايا شغل بالعرض، ما نخليهش يتفتح من جهة وجهه يرقاق لي، لازم نفتحو كامل على خطره كيما راكو تشوفوا بالكف تاع يدي. يكون يعني على حساب الكف تاع يدي. هنايا ب la spatule راكو تشوفوا راني lisser فيه من الفوق، يعني نعطيلو وجه المس يكون شباب. شوفوا لي الشكل ديالو شحال شباب ما شاء الله، يعني ب les pépites chocolat هذوك يجيكم ما شاء الله هذا المقرط ال croquis. هنايا درت ربع ملعقة كاكاو اسود اللي ما يكونش حلو، وراكو تشوفوا درت حبه بيض هنا. وشنو؟ ضربوها مليح باش ما يقعد لكمش البيض متكتل، ونمسح ال croquis ديالي. شوفوا اذا remarquيتو مسحت وعاود، شوفوا درت انايا المسحة الاولى ومن بعد رحت ملهي وزدت عاودت وليت عاودت دهنتهم، تما en double fois دهنتهم. ودهنوا على ال côté باش كي يتنفخ المهم يعطيكم شكل شباب، يتحمر كاع على خطره. والخميره تاع الحلويات راني قلت لكم ديروا 30 غرام، 3 باكيات، فهمتوني؟ يعني القاعدة كل حبه بيض 10 غرامات تاع خميره، parce que كمية الفرينة راهي بزاف. دوك هنا بالفرشيطه راني ندير فيها هذا يعني الاشكال هادوما هكذا كيما تحبوا زينوه، هذيك يولي لكم ليكم الخيار هكذايا. انا اذا remarquيتو ما زدتلوش، انا درت 20 غرام ما طلعليش مليح، parce que علاش؟ درت زوج باكيات برك. انا درت اللوز effilé، قلت لكم قعدت نحسب على زوج، على حساب زوج حبات بيض، وكنت داير live في تيك توك تما تانيك مديت la recette لجماعة تيك توك. سامحوني برك الفيديو شغل جا هذا، ما حبيتش نبخلكم، حطيته لكم وخلاص. Donc bon، دوكا نجو نحكيو على ال four. انا عندي four كهرباء، عندي four غاز ventilé، ندخلو لل deuxième étage على نار 170 درجه. اذا حبيتوه يعني يكون طري شوية 35 دقيقه، اذا حبيتوه مقرمش يجيكم مقرمش 40 دقيقه، 42 دقيقة كحد اقصى. هذه بالنسبة لل four اللي كيما ديالي، عندهم four à gaz deuxième étage، شعلوا ventilateur، ما تشعلوا لا من الفوق لا والو. بالنسبة للناس اللي عندهم les cuisinières، دخلوا في troisième étage، نار متوسطه، يعني كل واحد يعرف cuisinière تاعو، كل وحده تعرف cuisinière تاعها، نار متوسطه مده 45 دقيقه، يعني تعسوه من 30 دقيقه، parce que ال cuisinière تجي سخونة على ال four، ما فيهاش تيرموستا، يعني ديروا حسابكم 30 دقيقة حتى 40 دقيقة عسوه وتعسوه. اللي عندهم four كهربائي، 170 من الفوق، 170 من تحت، مده 40 دقيقة بالضبط. نطيبو نعاود نولي معاكم. Bon، دوكا نجي نوريكم كيفاش تقطع. ما نقطعش بهذا parce que كاين بزاف ناس يقول لك الموس يلعب دور وكذا ومنها. دوكا نقطع لكم انا بهذا ان شاء الله. Bon، الحاجة الاولى كولوا هاد الكاوكاو هكذايا، اللوزه هذه كي تقطعوه شو ما تحبطوش هكذا، ما تحبطوش، روحوا ورواحوا، ها هكذا هاكو تشوفوا، ها مانيش نعبص، ها تقطع وحده، قطع وحده، ها روحوا ورواحوا. ومن بعد deux doigts، chaque deux doigts قطعوها، هاي chaque deux doigts قطعوا. المهم ما تحبطوش direct، يعني نقطع بالموس كاع اللي عندكم في الدار. ها شوفوا كاوكي كيفاش يجي من ما شاء الله. شوف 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 ما شاء الله، مازالو سخون، راكو تشوفوا، ها كيما المنشا، الله يبارك، الله يسلمك خويا عبد الله. ها شوف نوريكم بلي علاش قلت لكم انا لازم السكر تذوبوه. دوك هو كي راهو سخون هكذا يكون شغل مبسس. شوف شوف شوف، نوريكم عفسه، شوف شوف، ها شوف شوف كش يجي، شتو. نزيد نوريكم تقرميشه، بسم الله. ما شاء الله بزاف بنين، شغل ال goût تاع اللوز وال goût تاع الجوز، شغل بقلاوه في كروكيه مع قهوة حليب. oh là là، crème bien noire، bien noire. هاي ما شاء الله، الله يبارك. يا الشوكولا دابت، oui bien sûr دوب تاع الصح، ومالا ما تدوبش. ها نزيد نقطع لكم morceau باش ما يتقطعناش papier. راكو تسمعوا لي تقرميشه طري ومقرمشه يا اخي، c'est croquant، هذا هو le croquis، خارجه من كلمة croquant. الله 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 الله، لوحة فنية يا خويا، يا يما يا يما، لوحة فنيه. شوف شوف شوف، شغل هذاك الفهد هذا، شغل ماشي، سبحان الله، بابا بابا كثرت علينا ما يهبل. الله يسلمك.